اكبر سمكة هنا. لا، انا اصيد اكبر وحده. خلينا نشوف. يلا خلينا نشوف. ها شنو؟ ما ادري. خلينا نفتحها ونشوف. نفتحها ونشوف. يلا. ها شنو؟ يمكن رسالة. نجيبها. ها شنو؟ والله ما اعرف اقرا. نجيب. هاي رسالة من جن ما كاتب انه انا محبوس جوا الماي، روحوا بيت مسكون حتلقون مفتاح، واذا فتحتوني شو تريدون انطيكم. شوف قوم خل نروح. هاي شلون؟ خريطة ماكو شيء. هسه نفكر. اي هاي لقيت خريطة، يلا نشوف. وين قال لنا نروح؟ قالنا طبوا يمنا. يلا ركضوا. يلا خلينا نركض. قفوا قفوا قفوا، لقيت الخريطة، هذا البيت. يلا امشي ورايا. هذا البيت وحوش. اي لازم نكتلهم. يلا امشي. اوقفوا نتحضر. خلص خلص. يلا غدارين. دور المفتاح. يلا امشي. معه صوت بوق. دوري دوري. معقولة! معقولة! وقفوا. هذا خاف عدل. لا مريض. هذول عاديين خلصوكم. امشي امشي يلا خل نروح، اخاف يطلعون لنا الباقي. هسه شلون نفتح القفل؟ يعني الخريطة. ها كاتب انه شمر المفتاح بالماي هو ينفتح. هسه شمرة؟ شمرة. هوني هوني. انا السفر عبر الزمن. صعب.